السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بالنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في قناة مربي الطيور. في هذا الفيديو الجديد والمميز سنبدأ على بركة الله. في هذه الحلقة سوف نتكلم عن فوائد التمور وكيفية تقديم طيورنا. فالتمور لها فوائد عديدة نذكر منها: مقوي العظام لطيورنا، يعني غني بالكالسيوم، ويساهم في طراوة الريش وجماله، كما ينشط خلايا الدماغ ومحاولة الترتيب النغمات للتغريد بشكل صحيح. معالجة أيضا الإسهال، مفيد جدا للأمعاء، كما أنه يحتوي على كمية قليلة من السكر، يعني لا يضر جدا للأمعاء. طريقة للتحضير: حبة واحدة في الأسبوع تكفي، حبة واحدة تكفي في الأسبوع، يتغذى منها جيدا، مفيدة، تساعده في مرحلة التغيير الريش. ممكن تقديمه على طول السنة، مرة واحدة في الأسبوع، مفيدة، تساعده في مرحلة تغيير الريش. تقديمه على طول السنة، حبة واحدة تكفيه لأسبوع، فهي فاكهة غنية بالأملاح والمعادن والكالسيوم، تساعده كثيرا. إخواني، بالنسبة لتقديم التمور هناك طريقتين. الطريقة الأولى إخواني، نقوم بأخذ التمور بهذا الشكل، نقوم قسمه إلى نصفين، وضعه في معلفة هكذا على هذا الشكل، قدمه للطائرون بهذا الشكل. إخواني، أما بالنسبة للطريقة الثانية، سنقوم بأخذ التمور على هذا الشكل إلى نصفين، نقوم بغليه في لتر من الماء لمدة 15 دقيقة على النار هادئة. إخواني الكرام، ثم نحصل على بما يسمى بماء التمور، مفيد جدا للطيور. نقوم بتبريد الماء جيدا ثم نقدمه للطيور. إخواني، نقوم بتغيير الماء لطيورنا كل 24 ساعة. إخواني الكرام، كانت هذه حلقتنا اليوم. أتمنى أن تفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، وشكرا.